في ظل التحولات العالمية المتسارعة للتوجه نحو الاقتصاد الأخضر والتوسع في الاستثمارات بمجالات الطاقة النظيفة والمتجددة، دخلت الدول الصناعية الكبرى في أتون حرب عالمية ذات طابع اقتصادي بالدرجة الأولى، وذلك من أجل الاستحواذ على أكبر قدر ممكن من المعادن الحرجة. وعلى الصعيد الوطني، وبحسب تقارير حديثة صادرة عن الحكومة الجزائرية، فإن التراب الجزائري يحتفظ بنحو 20% من إجمالي الاحتياطي العالمي لهذه المعادن الحرجة. والحقيقة أن الجزائر بإعلانها امتلاك هذا الكنز المعدني النفيس الذي تتهافت عليه الدول الكبرى، صار بمقدورها تحقيق مآرب اقتصادية تدعم نمو اقتصاد الجزائر وأهداف استراتيجية تدفع بالدولة الجزائرية إلى مكانة مرموقة وغير مسبوقة على الصعيد الدولي. فما هي أسباب الحرب العالمية على المعادن الحرجة؟ وكم حجم المخزون الاستراتيجي الحقيقي من هذه المعادن النفيسة في التراب الوطني الجزائري؟ وكيف تستثمر الجزائر في كنزها النادر لتحقيق أهدافها؟ هيا بنا نكشف مزيد من التفاصيل. أهلا وسهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. في تعريف وكالة الطاقة الدولية، فإن المعادن الحرجة هي مجموعة المعادن والأتربة الأرضية النادرة، والتي صارت تمثل عصب الصناعات الحديثة وعماد تقنيات الطاقة النظيفة الأكثر تصالحا مع البيئة، والتي يعول عليها لتحقيق أهداف الطاقة والمناخ في العالم، ومن أهمها الليثيوم والكوبالت والنحاس والنيكل والجرافيت وغيرها من المعادن والأتربة النادرة. ووفقا للأرقام والبيانات الدولية، فإن معدلات الاستثمار في هذه الكنوز الأرضية تصاعدت بشكل كبير خلال الأعوام الثلاثة الماضية نتيجة زيادة الطلب العالمي عليها. وتشير تقديرات أولية إلى أن مقدار هذه الزيادة سوف يتضاعف 4 مرات على الأقل بحلول العام 2040 للميلاد. جدير بالإشارة أن حجم السوق العالمي لهذه المعادن الحرجة المستخدمة فقط في منظومات التحول الطاقوي تجاوزت في العام 2022 للميلاد 320 مليار دولار أمريكي من إجمالي الإنفاق العالمي على الطاقات المتجددة، والذي يقدر بحوالي 600 مليار دولار. وتكمن أهمية المعادن الحرجة بالمجال الطاقوي في كونها عصب إنتاج السيارات الكهربائية ومنشآت الطاقة المتجددة، بما فيها توربينات الرياح وبطاريات المستقبل القابلة لإعادة الشحن بدون الليثيوم والكوبالت، أو ألواح شمسية بدون التيليريوم. يقول السيد عبد القادر سليماني الخبير في اقتصاديات التعدين إن هاتف الآيفون على سبيل المثال يحتوي على 8 من هذه المعادن، من أصل 17 معدنا نادرا تدخل في صناعة التجهيزات المتطورة والأسلحة الحديثة التي تعمل بالليزر. وفي تصريح له، أشار بروفيسور فاتح برويل المدير التنفيذي لوكالة الطاقة الدولية إلى أن العالم يعيش الآن لحظة محورية للتحولات الجذرية في مجال الطاقة النظيفة، الأمر الذي جعل الدول الصناعية الكبرى تتسابق لشراء المزيد من المعادن الحرجة بأسعار مرتفعة. ونتيجة لكل ذلك، أصبح الصراع العالمي، أو بالأحرى الحرب العالمية على المعادن الحرجة، حقيقة معلنة بين المعسكرين الدوليين، الشرقي من جهة وتمثله كل من روسيا والصين، والغربي من جهة أخرى وتمثله الولايات المتحدة الأمريكية ودول الاتحاد الأوروبي. وفي إطار هذه الحرب، أعلنت الولايات المتحدة الأمريكية فرض حظر على رقائق أشباه الموصلات، لترد الصين بفرض قيود تصديرية على عنصري الغوليوم والغرمنيوم، وهما يمثلان عصب تصنيع الإلكترونيات وإشباه الموصلات،
وكان تقرير حديث صادر عن اللجنة الاقتصادية في المفوضية الأوروبية قد أشار إلى أن احتياجات القارة الأوروبية من المعادن الحرجة سوف يتضاعف خلال السنوات القليلة القادمة، وأن التغيرات الجيوسياسية العالمية تدفع أوروبا إلى البحث عن مصادر جديدة لضمان تمويلها من هذه المعادن. وأضاف التقرير إن التوجه إلى الأتربة والمعادن النادرة في الجزائر هو أمل أوروبا في تأمين احتياجاتها والبديل المنقذ لتعويض الإمدادات التي كانت تصل من الصين وروسيا وأوكرانيا. وكانت الجزائر قد استقبلت مؤخرا عدة وفود أوروبية من أجل تعزيز التعاون وتوسيع الاستثمارات في مجال استخراج وتعدين المعادن والأتربة التي تجود بها الصحراء الجزائرية. وكان الرئيس عبد المجيد تبون قد صرح مؤخرا بأن بلاده تزخر بثروات هائلة من المعادن النادرة غير المستغلة التي تحتل بها المرتبة الثالثة عالميا. وقدر تقرير حديث صادر عن مكتب البحوث الجيولوجية والمعدنية التابع للوكالة الإفريقية للإعلام الاقتصادي والمالي حجم الاحتياط الجزائري من هذه الثروة المعدنية، والذي ما زال محفوظا بأمان في مناجمه الأرضية بنحو 20% من الاحتياطات العالمية. وتتركز معظم هذه المناجم في ولايات الجنوب الصحراوي، وبخاصة ولايات بني عباس وعين صالح وتندوف وجينت وتمنراست. ولكي تحقق الجزائر أكبر استفادة اقتصادية من كنزها المعدني الهائل والنادر، يجب استخدام أحدث تقنيات الاستخراج والتكرير وتحويل الأتربة إلى سبائك وتفادي التصدير والبيع للمادة الخام، على أن يتم ذلك في إطار منظومة تكوينية وتوجه عام ورؤية اقتصادية واضحة المعالم. فهذا ببساطة هو سر نجاح الصين وتفوقها الاقتصادي وترسيخ مكانتها الاستراتيجية وتأثيرها العالمي. ولنا أن نتخيل الفارق من عمليات التكرير والتعدين إذا علمنا أن مادة أرضية نادرة تمتلكها الجزائر مثل السكردنيوم يتجاوز سعر الكيلوغرام الخام منها $1000 أمريكي في سوق المعادن الدولي. ولنا أن نتخيل أيضا كم يمكن أن تحقق الجزائر من عائدات مالية إذا علمنا أنها تمتلك مخزونا أرضيا هائلا من الذهب ثبت وجوده على امتداد يقارب 1000 كيلومترا من الشناشن بولاية تندوف وحتى ولاية جانت، إلا أن هذا المخزون يستنزف نتيجة التنقيب غير الشرعي من قبل عصابات ومهربين، مع العلم أن فرنسا التي ليس في أراضيها مناجم ذهب تحتل المرتبة الثالثة عالميا من حيث الاستحواذ على المعدن الأصفر الذي جلبته من مستعمراتها السابقة، بينما الجزائر وبحسب تصنيف مجلس احتياطي الذهب العالمي تأتي ثالثة عربيا وفي الترتيب 26 عالميا بنحو 173.6 طنا محفوظة في البنك المركزي الجزائري. وتشير إحصاءات عام 2022 للميلاد أن ما تم استخراجه من معدن الباريت 55,959 طنا، والبنتونيت 33,713 طنا، والكاولين 569,443 طنا، والفيلدسبات 58,685 طنا. وما هذا سوى غيض من فيض الأتربة والمعادن الحرجة التي تحتفظ بها أرض الجزائر الثرية بالعطاءات. وبحسب السيدة نجيبة بورنان المديرة العامة لقطاع المناجم بوزارة الطاقة، فإن الجزائر لديها خطط استثمارية واستراتيجية لتحقيق أكبر استفادة ممكنة من أتربتها النادرة ومعادنها الحرجة، ومن ثم الصعود لمكانة متقدمة في الأسواق العالمية التي تشهد الآن
رواجا غير مسبوق. وتضيف إن خريطة الجزائر الاقتصادية تتغير بفضل الاستكشافات المتلاحقة للمكامن الأرضية التي تحتوي احتياطيات معتبرة من الأتربة والمعادن النادرة ذات الطابع الاستراتيجي الداعمة بقوة لاقتصاد الجزائر والدافعة لتمكين القرار الجزائري إقليميا ودوليا. خلاصة القول إن صراعا عالميا معلنا يدور الآن بين الصين وروسيا من جهة والولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا من جهة أخرى يستهدف الهيمنة على سوق المعادن الحرجة التي لا مستقبل للصناعات الحديثة ومنظومات الطاقة النظيفة والمتجددة من دونها. والجزائر بما تمتلك من احتياطيات هائلة لهذه المعادن الحرجة والتي تقدر بنحو 20% من إجمالي الاحتياطي العالمي تستطيع ضرب عصفورين بحجر: نمو اقتصادي كبير بعيدا عن ريع النفط والغاز، وترسيخ المكانة والسيادة على الصعيدين الإقليمي والدولي. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.